أعزائي أحبائي سلام. حلقة جديدة ديما مع ضيفنا السيختري باش نفهموا هاد المرة واقع الروسيكلاج بلادو. سيختري كاين شي روسيكلاج؟ لا واه الزبل، انت غتشوف انت غتشوف. راه نشوفو. يلا سير. ملي كنبغيو ندويو على الريسيكلاج في هذه البلاد ضروري نفهموا ثلاثه ديال الحوايج. ماشي حيت ممكن يتريسيكلا راه ضروري غيتريسيكلا. بلا بؤره والمخاله ما غاديش يكون الفرز في هذه البلاد. بلا عمليه الفرز في المصدر ما عمر الاثار السلبيه ديال الزبل غادي تنقص. نعاودوا من الاول. باش تعرف شنو اللي ممكن يتريسيكلا في هذه البلاد خاص تسول المخاله والبؤره على شنو كيجمعوا وشنو كيخليو، حيت هما اصل 90% ديال الفرز الزبل في هذه البلاد. المخاله كيخدموا في المدينه وكينقصوا من كميات الزبل اللي كتمشي للزبالات. البؤره كيخدموا في الزباله وكيجمعوا اللي قدوا بيديهم في الزبل مخلط وخانز، وبجوج كيبيعوا داكشي اللي جمعوا لموالين الميزان ولا صحاب الجلسات اللي كيبيعوا لصحاب الجمله اللي كيبيعوا لوزينات الريسيكلاج ولا شي ناس كتعاود تستعملو. المهم في هذا الزبل اللي ممكن يتريسيكلا كاين بعض انواع البلاستيك بحال القراعي اللي مصوبين من البي او تي ولا البي او اش دي، وكاين الوراق ولا الكرتون احسن ما كيتريسيكلا حيت لوزينات الكرتون كتعتمد على الريسيكلاج بزاف في الانتاج ديالها. وكاين المعادن اللي الصناعه ديالها من اقدم الصناعات اللي كتريسيكلي، وكاين الدجاج ولكن قليل اللي كيريسيكليه، وكاين الزيت ديال الطياب، وكاين سورتو مشكل حيت هاد المواد واخا نظريا ممكن تريسيكلا في الحقيقه نسبه الريسيكلاج كتبقى قليله. وإلا بغينا نعرفوا علاش هاد النسبه قليله المشكل الاساسي هو ما كاينش الفرز في المصدر، والبلاد كتشجع على الفرز في الزبالات. كيبنيو خطوط الفرز في الزبالات نظاميه وهكا كيشدوا المشكل بالمقلوب، حيت هاد المخلوقات في ديورهم كيخلطوا الزبل، من بعد كيزيدوا يخلطوه في الطاروات في الزنقه وكيزيدوا يخلطوه في الكميوات ديال الزبل، وعاد كيجيو يفرزوه بيديهم من بعد ما ولا هاد الزبل فازق ومزيت وخانز مزيان. ما نساوش 70% ديال هاد الزبل مواد عضويه فازقه وكتخماج. هاد الحاله ما غاديش تحسن مع هاد المشكل مشدود بالمقلوب، وكيف ما كانت طريقه الفرز ما غاديش تكون صالحه وغادي تبقى ديما غاليه، ومع حد ظروف العمل اللي كيخدموا فيها البؤره خطيره غادي تبقى خدمتهم ناقصه، وزيد عليها الخطر على صحتهم وحياتهم الاجتماعيه والحوادث اللي ممكن تطرا، وزيد واخا البؤره منظمين في التعاونيات ما كيقدوش يتريو كاع الزبل اللي كيدخل. التعاونيه المنظمه كاع في هذه البلاد واللي كتجمع شي 150 بؤره يلاه كتري 2% ديال الزبل اللي كيوصل للزباله، وما حد الزبل كيتريا بالماكينات من نوع ام بي تي مثلا كتبقى التكلفه ديال هذه العمليه غاليه بزاف، وحتى احسن تكنولوجيا ديال الفرز كتكون غير مجديه في الزبل المخلط، والصيانه ديال هذه الماكينات كتكون مكلفه بسبب السوائل اللي كتخليهم يصديو وكتسبب لهم في مشاكل كثيره. الفرز في الزبالات غادي يبقى ديما ناقص، حيت كيف ما كانت طريقه الفرز الزبل الا كان موسخ ما كيكونش مزيان للريسيكلاج. قرعه ديال البلاستيك بي او تي مثلا ممكن تريسيكلا، ولكن الا كانت ميدمه بشي زيت ديال بوطات السردين ولا المرقه ديال طاجين خامجه خاصها تغسل وتنقى وتطهر قبل ما تريسيكلا، والثمن كيطلع، وهكا التكاليف ديال هذه العمليه كامله كتزاد، والمعامل كتفضل تستورد البلاستيك على انها تشري بلاستيك مريسيكلي في بلادها. كلشي بالمقلوب، وما حد الفرز في الزبالات ما خدامش الزبل كيتزاد وخاصو يدفن ولا يتحرق، والمدن كتزيد تحط الفلوس باش تبني زبالات اكثر ولا تبني شي محرقه الزبل اللي كيكلف على الاقل 2 المليار ديال الدرهم، وهذا موضوع خصو حلقه بوحدو. من هادشي كله كيبقى الفرز في المصدر الحل المنطقي باش نتريو الزبل بطريقه نقيه. الا قسمنا الزبل غير على جوج، مواد عضويه ومواد غير عضويه، غادي نقدروا نلقاو حل للريحه والبيئه ديال الزبالات وخصوصا الكوارث ديال عصير الزبل. هذا من جهه، ومن جهه اخرى غادي يكون البلاستيك والوراق والالومنيوم ساهلين وواجدين الريسيكلاج. سيختري اش هاد الحاله؟ شتي شنو قلت لك؟ يخلطوا الزبل ويخنزوه مزيان ومن بعد يقول لك حكا خاصو يتفرز ثاني، والريسيكلاج ديالو غالي نعامات. وشنا هي في نظرك الحلول المقترحه لحل هذا المشكل؟ الا بغيتي تعرف زيدني شي حلقه. شهرزاد صافي اسيدي مرحبا. وحتى انت شهريار خليك معنا وتبعنا وكليكي نعامات.